القشرة ديال الحامضه كاملة، الحامضه اللي عصرت خديت القشرة ديالها، شوية ديال زيت الزيتون، عندي معلقه كبيرة ديال الزبدة، عندي شوية الملح بطبيعة الحال، واحد شوية ديال البصله هزيتو من البصله اللي قطعت في الاول وخليته هكا على جنب، غنحتاجو كاخر اضافه للمقبله ديالي. وهنا عندي السلق اللي ما كيعرفوش هذا هو شكله، راه متواجد البنات عند الناس اللي كيبيعوا هذا الشيء ديال الورقيات. اول حاجة كنديرها هي كنجيب المقيله ديالي، كندير فيها شوية ديال الزيت قياس واحد 2 معالق كبار. غنضيف الثومه، كي قلنا 2 دروس حكيتهم، غنحركها واحد شوية صافي، وغنزيد البصله ديالي. انا استعملت هنا بصله خضاريه.